ها انتم البنات شحال ديال السلعة بقات ليا في هذه الفترة فاش كنت مريضه. شوفوا شحال هنايا، اللهم بارك وزد في ذلك. جا ما يبيع ليا هاد السلعة. دابا خصني كل مرة اختكم تخرج شويه. زوينة السلعة اصلا تتبيع، تتخشي هنايا كل هادو تخشيهم هنايا، تتسدي وعاد تبقاي تبيعي السلعة. واه، عرفتي شنو؟ ربي يهزك انت، نخشيك تما ونبيع هذيك السلعه. جبدي من تما. ها انتم، ها انتم، ها انتم الزينه، ها انتم ما شاء الله، اللهم بارك. شوفوا. راه زوينة هادي، شبعتني. راه شبعتني وعجبتني. هذيك بحال حمراء. وراه حمراء، ماشي هي اللي زوينه. شتي هادي؟ ماشي هي اللي زوينه، انت اللي زوينه. واخا، هادي بشحال؟ ب60. يا قالك 60. ايوا صافي، حيت انت قلتي انت ب60، حتى انا قلت ب60. هادي راه ب60. هادي راه ب60. هادي راه ب50 درهم. دابا بتبيعي لينا ريحه هنا نديرو السوق. ها انتم البنات، شوفوا هادو من هنا، هادو بحال مكاب ديال الخبز، هادوك راهي صغيورين. هاي هاجر. عيطي درهم درهم درهم. 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم. الرضا لبنتي، 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم. انا قلت لك قولي درهم درهم، قالت لك 100 درهم، 100 درهم، 100 100 درهم. درهم، هادي كلها 100 درهم. هنا شوفوا شحال ديال الطبوقه، ما شاء الله، اللهم بارك، تبارك الله. هذا الصف وزيدوا عليه هذا الصف هذا، ها هو كاين هذاك الصف الاخر، كاين هذاك. المهم كاينين هاد المكاب هنايا بثلاثه، كاين هذوك الطبوقه الفوقانيين، هذاك الكحل، التصوير تيمشي، هذاك الكحل البنات راه ثلاثة السيريات هذوك محطوطين تما، هذاك ديال السمار راه هو اللي في القنت تما. ايوا وهادو وها واحد اخر في هاد القنيات. ايوا هادو دابا ملي جبدتهم غادي نستفهم معاكم ان شاء الله. والحصاير وداكشي نسيتو، جبدي داك الحصير، الله الا بحال فكرتني فيهم هاجر، عرمت الحصير باقي ورايا. عرفتي قلتي ما عرفتش الاسماء، قلتي لي ديال السمار. السمار. ونتفكر. وانتي تفكري الحصاير، والله الا باقي ما دات الحصاير ورايا، ما صورتهمش، دابا جبدهم. المهم جبدت هادشي بين ستفوه البنات، حيت الصراحة مع الدار عندي داكشي حدو قدو كتبقى معنفجه، بغيت نعزل كل بياسات بوحدهم. مثلا كاينين هنايا ديال 45 درهم، كاينين ديال 25 درهم، كاينين ديال 10 دراهم، كاينين ديال 15 درهم، يعني نعزل كل حاجة بوحدها باش هكا الا بغيت نخرج هاد الايامات ان شاء الله ملي كنشرب الدواء، نخرج شوية بشويه. هادشي اللي كاين. ها نتوما البنات داكشي ما شاء الله، اللهم بارك. دعيو معنا غير بالتيسير، ياك رحاب؟ اييه. اش يقولوا؟ ما شاء الله. ما شاء الله، اللهم بارك، الله يسر، ياك؟ اييه. ايوا ما قلتي السلام عليكم اخوالاتي. السلام عليكم يا الناس، كي دايرين مع يا الناس، كي دايرين مع الفاس. السلام عليكم يا الناس، كي دايرين مع الفاس. دارت القافيه. حتى كتلعبي ليا بالسلعه انتيا تما، نزلي. برا برا برا. أوب، لا. طحت يا نعاودها. يلا نوضي نوضي ايدي، خليني نجمع هادشي. المهم خليكم معنا تنشوفوا ان شاء الله باش نكملوا الفيديو باذن الله. ما تنساوناش من like، تعليق زوين، partage للقناه، ومرحبا بالناس الجداد والقدام كذلك. البنات بغيت نشارك معكم هنا اشنو هذا الشيء، الله اعلم. غادي تبواتوا عليا بالضحك. علاش؟ حيت هذا الفيديو كنت مصوراه شحال هادي، كنت بغيت نديرو معكم في القناة الاخرى ديال الوصفات، ولكن بما انني فاش مرضت صافي ما بقيتش شاركتو معكم. المهم، شي حاجة الملحة وشي حاجة سنيده. عرفتوا هذوك الجماعة القلولين اكيد ديال سنيده، وهذوك المعلقة الاخرى ديال الخميره، وكاينه خمارة، وغادي تكون شوية ديال الملحة صافي. وغادي نزيد هنايا البنات، غادي نقاد معاكم هنايا الحرشه. المهم مع شحال هذا وبقى لي في التليفون، قلت بيبقى معمر لي التليفون، غنشاركو معاكم هنايا، ومرة اخرى تاني نصور شي حاجة ونحطها في هذيك القناة. فاش تمرت ما بقيتش كنحط فيها والو. المهم البنات تما درت جوج معالق ديال سنيده، درت معايا شوية ديال الخميره، ودرت خمارة، ودرت شوية ديال الملحة. المهم هادشي اللي بان لي في التصوير، واكيد راه هادشي هو اللي كنستعملو. الا ما كانش عندكم، لا كنتو بحالي زعما ما كتبغيوش سنيده، انا هي مضطرة انني ندير سنيده. هنا ما كانش عندي العسل، كنت مازال ما شريتوش البنات في هذيك اللحظة، هي باش درت سنيده. ما ممكن انكم تحليوه بالعسل، الصراحة كيجيو زوينين. ايوا صافي هنايا بسبست هذيك، زدت شوية ديال الزيت وبسبست هذيك السميده رقيقه كاملة تمايا. كنت ما بقيتش عقلت، غالبا غادي نكون درت كيلو لاروب ديال السميده الرقيقة. صافي هنا غادي نزيد الماء، نتوما ليكم الاختيار، الا بغيتو تزيدوا الحليب زيدوا الحليب، بغيتو تزيدوا الماء وتزيدوا الحليب، المهم لكم واسع النظر بكاع الطرق كيف ما كنقولوا جميع الطرق تؤدي الى مكة. المهم كاع الطرق كيجيو زوينين وكيجي المذاق ديالهم رائع. هنا البنات راه ممكن انكم ديروا المول، واختكم شعبية بنت الشعب راه تنحط غير عيني ميزاني، عرفتوا ديك القضية ديال عينك ميزانك هي اللي درت انايا وكنقادها هكا. تنخلي انا العجينة البنات جارية وكنخليها ترتاح واحد شوية، صافي كتجمع، كنبقى نهز وكنكب، كتجي مطراسيه ماشي ديك اللي قاصحة خصني نبقى نقادها بحال هكا. ما كنلقاش صعوبة فاش كتكون جارية شوية، ما كنلقاش صعوبة انني نقادها هكا، ناخذ ليها الشكل الدائري ديالها. ممكن نقادها كنهزها بالمغرفه ونحطها وتقاد، مالا كانت قاصحة خصك تبقاي تقرصي وتقادي. المهم انا كتعجبني هاد الحرشه السائلة على، المهم الحرشه السائلة كنفضلها على ديك الحرشه اللي كتكون قاصحة شوية، حيت كتجيني ساهله في الخدمة ديالها وعملية، وكذلك كتجي غزاله من الداخل، كتجي مفشفشه، كتجي رطبه، تحليها وتعمريها مثلا بفرماج ولا بالعسل ولا باش ما بغيتي يا الحبيبة ديالي. هذا هو الفطور ديالنا كان سابقا. هذا الفيديو البنات راه مصوراه قبل ما نمرض، يعني راه قبل شهر، اكثر من شهر دابا، غير المرض انا فاش مرضت راه المهم فاش صافي جلست من الخدمة وصافي ما قدرتش باقي نتحرك، يعني راه من 4 في الشهر، ودابا اليوم ما عرفتش شحال غتكون فات اكثر من شهر. وكان هذا هو الفطور ديالنا هذيك الساعة، كنا لازلنا في عطله كانوا الدراري باقين في العطلة. انتم كيفاش جا راه التصوير ما عطيش الحق ديالو. كذلك هذيك الساعة ما كانش عندي سميتها باش كنصوروا البنات، الاضاءة ما كانتش، يعني هي التليفون، هي الاضاءة ديال التليفون، ديك الرينغلات ما كانش عندي، هي عاد جابها ليا العقل ديالي. ايوا هادي لاله ساره كيف ما كتشوفوا هزه هذاك التبصيل وغادي نفطروا. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا ربي. كيف ما كتشوفوا غزاله، هانتوما نقسمها معاكم باش تشوفوا كيفاش كيجي الشكل ديالها. كتجي مفشفشه من الداخل ديال بحال الشفنج، وكتجي واحد الحلاوة ديالها غزاله، وخصوصا البنات فاش كنقادها بالعسل كتجي زوينة. المهم شاركتو معاكم شحال من مرة، شاركت معاكم هاد الحرشه شحال من مرة، وكنت بغيت نحطها وصفه هكا في القناة، ولكن ما كتبش انني نحطها في القناة الاخرى، كتاب انني نحطها هنايا. هنا اختكم كنجمع، هذا راه جديد، هذا غير اليوم البنات، كنجمع هذيك السلعة هكا نقادها شي طبوقه ديال واحد السيد باش نديهم ليه. ايوا هكا الا لقيت عنده شي صريف نجيبو، حيت السلعة اغلبية السلعة البنات تنحطها بالكريدي. المهم هذه هي الخدمة، لا ما بغيتيش انت تحطي الكريدي كاين اللي غادي يحط بالكريدي ويزيد، فهمتي؟ يعني ضروري خصني نحط بالكريدي. الناس اللي غادي يقولوا لي علاش كتكريدي وداكشي، يعني راه بحالي من عداد كيف ما كنقولوا، ما بغيتيش انت تعاملي بالكريدي غادي تجي وحده وتعامل بالكريدي، اللهم كيف ما كنقولوا تعطي راسك للحجام. صافي ديت هاد السلعة وما لقيت والو عند السيد، ما لقيتوش اصلا، حطيتها غير للدري. هنا كانت هاجر شاده ليا وانا كنعقد كنقادها ورايا هكا بهذا باش ما تطيحش. ايوا هادشي اللي كاين. المهم ها نتوما معايا ان شاء الله ندي السلعة ديالي نوصلها، وفي هاد اللحظة البنات غادي نمشي ان شاء الله. المهم ما غادي نشارك معكم هادشي ان شاء الله حتى الفيديو الاخر. غادي نمشي نطلع على الدار نشوفها بما انها قريبه، تمايا ندوز ونشوف الدار ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين. هذا كان هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. نتمنى انكم ما تبخلوش عليا بال like وبالاشتراك وبال partage مع العائلة ديالكم والاحباب، واكيد ما غاديش نحشمكم فاش غادي تبارطاجيوني مع الحباب ديالكم. ما غاديش تحشمي يا اختي، ما غاديش تحشمي اخويا الا بارطاجيتي مع العائلة. بالعكس مراة مغربية قاده كيف ما كنقولوا، كتخدم بكل بحب وكل مصداقية كيف ما كنقولوا، ما كنديرش شي حاجة اللي هي عيب في القناة. المهم البنات راه وليت غادي نشارك معكم هذا المقطع هذا. هانتوما علاش؟ حيتاش ما جلستش في الدار، مشيت تما والباب معكس ليا، مازال ما لقيتش ليه السيد اللي غادي يخدم بحال هكا ويقادو. الباب كيتعكس، هانتوما راه فيه الساروت وكلشي، ودابز معاه حتى عييت باش يتحل، ما بغاش يتحل ليا، كيتعكس. خصني نقادو ونبدل ليه هذاك القفل ديالو. ونبدل ليه. المهم نبدل ليه داك الساروت ديالو كلشي باش هكذا يعود يتحل. ما باش يتحل البنات، عييت معاه والو، تقول كاينه غير انا ونمشي في الدريبه والشمس، هادشي اللي كاين. كان سخون الحال هنايا، وصلت السلعة حطيتها وقلت بما ان هذيك هي الطريق نطلع على الدار، ولكن والو ما كتبش كيف ما كنقولوا، ما فرزقش. ونيت فعلا حيتاش الولاد شحال من مرة كيقولوا لي دينا معاك الا كنتي غادية، ومشيت هنا بالتخبيه عليهم. هذاك الشيء واقيلا علاش ما كتبش انني ندخل للدار نشوفها، واقيلا حتى نجيبهم معايا. ايوا الحبابات ديالي، هذا هو الفيديو ديالنا، بارطاجيو معكم الفيديو، بارطاجيو معكم القناة، فضلا وليس امرا. الله ييسر لكم الامور يا ربي ويحفظكم من كل شر، والسلام عليكم.